أهلا بيكم مع فيلم جديد. الإشاعات بتقول إن في جزيرة غامضة في جنوب المحيط الهادي، وإن جميع سكانها من النساء، وعلشان كده أطلق عليها الناس اسم جزيرة فيرجن. وإن في اعتقاد إن النساء اللي بيعيشوا فيها عندهم جين غامض بيخلي عمرهم أبطأ من البشر العاديين ب10 مرات، يعني الزمن مش بيأثر فيهم زي بقية البشر. وللسبب ده كان بيحاول ناس كتيرة إنهم يلاقوا الجزيرة ويوصلوا لها، وكان منهم شخص اسمه سونج، وكان بيدور على سر الخلود، وبيبعت فريق من الخبراء والمستكشفين عشان يدوروا على الجزيرة. وفي مكان تاني بنشوف وانج اللي كان بيسمع تقرير إخباري عن السيد سونج، وبيعرف إنه بيمول رحلة جديدة بمبلغ كبير عشان يوصل للجزيرة. وكان التقرير بيقول إن الجزيرة دي لغز، وإن مفيش حد قادر يوصل لها، وإن في شخص واحد نجح في ده، وهو المستكشف المشهور ليه. وبنعرف إنه أبو وونج، وإنه وصل للجزيرة لكن مرجعش منها، وانقطعت أخباره عن العالم وعن ابنه. وبتقول الإشاعات إن سكان الجزيرة سحروه بجمالهم، وعشان كده قرر إنه يعيش معاهم. وكان وانج عنده رغبة إنه يوصل لأبوه، وبيقرر إنه يشارك في رحلة السيد سونج. وبيروح للشط عشان يركب السفينة، وبيقابل هناك صاحبه هيون، اللي بيقول دايما عن نفسه إنه خبير في الملاحة البحرية. وبعد تجهيز السفينة بيركب وونج وهيون، وقبل ما تتحرك بيهم بيسلمهم واحد من أتباع السيد سونج جهاز GPS. وبعد فترة بيوصلوا المحيط وبتبدأ مغامرتهم. وكانوا في البداية عندهم تفاؤل، لكن بعد شهرين من رحلتهم في المحيط بيفقدوا الأمل، وكان الأكل اللي معاهم قرب يخلص. وكانوا بيصلوا وبيدعوا ربنا إنهم يوصلوا للجزيرة في وقت قريب. بعد كده بيكتشفوا إن جهاز الGPS مش شغال، وبيعرف هونج من الطيور اللي كانت بتطير فوق السفينة إنهم قريبين من جزيرة. ولما بيبص بالمنظار بيتأكد ظنه، لكن بسبب المد والأمواج العالية ما بيقدروش إنهم يقربوا بالسفينة، وبيقرروا يكملوا طريقهم سباحة. بعد كده بيصحوا هما الاتنين على شط الجزيرة، وبيلاحظوا وجود جيش من البنات حواليهم في كل مكان. وكان وونج بيحاول لسه إنه يفوق نفسه، وبيسأل إذا كانوا وصلوا لجزيرة فيرجن ولا لأ، لكن البنات فضلوا واقفين يبصولهم من غير ولا كلمة. بعد كده بياخدوهم هما الاتنين لمعسكرهم عشان يستجوبوهم. وكان هيون بيحاول إنه يظهر بمظهر الواثق من نفسه، وبيصرخ في البنات قال يعني الواد مخلص، لكن في النهاية بياخد علقة معتبرة وبيقع زي الشوال في الأرض. بعد كده بيحبسوهم هما الاتنين جوه قفص من الخشب. بعد كده بيشوفوا الزعيمة اللي بيسموها بطريرك، وبتتكلم معاهم وبتقول لهم إن عدد قليل جدا من الناس اللي قدر يوصل للجزيرة بتاعتهم خلال 500 سنة فاتت، وكان أغلبهم بحارة وعندهم خبرة مع البحر. وكان هيون بيبصلهم ومش مصدق إن البنات دول فضلوا عايشين السنين دي كلها، وبيسألهم باستهتار وسخرية إنهم إذا كانوا مش بيموتوا خالص يبقى عندهم سر الخلود. وبتبصله الزعيمة هي والبنات اللي حواليها بصت الواد ده عبيط ومحدش يكلمه تاني، وبعدها بتمشي. ومجرد ما بعده بيطلع وونج سكينته اللي كان مخبيها، وبيتكلم مع صاحبه عن خطة يهربوا بيها. بس لما الدنيا تضلم وبتنجح خطتهم فعلا، وبيخرجوا في النهاية من السجن بتاعهم، اللي لو كان جواه معزة كانت برضه هتعرف تهرب. بعد كده بيقرر وونج إنه يدور على مكان القبيلة علشان يلاقي أي دليل على وجود أبوه. وبيروح هيون عشان يدور على طريقة يهربوا بيها من الجزيرة، وكان هيون عامل فيها خط الصعيد وهو بيجري في الغابة. في نفس الوقت بيوصل وونج لمكان القبيلة اللي بيعيش فيها البنات، وبيستخبى لحد ما يلاقي فرصة عشان يدخل جوه كوخ. وبنعرف إن في كل شبر من الغابة فخ، وبيقع هيون جوه حفرة وبيدخل سهم من الخشب في ظهره، وبيزيد الطين بلة لما بيقع عليه مجموعة من ثمار جوز الهند فوق راسه. في نفس الوقت اللي بنشوف فيه مويان، اللي بنعرف إنها بنت بريئة، وإن ليها أخت صغيرة اسمها مون. وبيدخلوا جوه الكوخ اللي كان فيه وونج، وهنا بنعرف إن الكوخ ده بيستخدموه البنات عشان يستحموا. ولما بتقلع مويان هدومها وبتروح عشان تاخد حمامها، بيحاول وونج إنه يخرج من المكان، لكن لسوء حظه بتشوفه مون البنت الصغيرة، وبيحاول يقنعها إنها تسيبه يمشي، وبيرشيها بمصاصة، لكن البنت بتصرخ في النهاية. وبيجري وونج وهو مرعوب وبيحاول ينقذ نفسه، وبيجري وراه بنات القبيلة وفي إيديهم الرماح، وبيحاول يدافع عن نفسه لكنهم بيقبضوا عليه في النهاية. بعد كده بيتم محاكمته قدام الزعيمة، اللي بتقوله إن هروبه من السجن خطيئة كبيرة في عرفهم، وإن محاولته للهجوم عليهم عقوبتها الموت. في الوقت ده بيوصل هيون للمكان عشان ينقذ صاحبه، وكان مصاب بكدمات وجروح في كل مكان من جسمه.
وبيهدد الزعيمة وبيقول لها إنه محارب مقاتل وإن محدش يقدر يقف قصاده، لكن برضه كالعادة بياخد العلقة التمام وبيروح جنب صاحبه يعيط. وهنا بنات القبيلة بيطلبوا من الزعيمة إنها تؤمر بقتلهم، وفعلا بيتم التحضير للطقوس. وكانت الزعيمة عندها فضول عشان تعرف سبب وجودهم في الجزيرة، وبيقول لها وونج إنه بيدور على أبوه اللي وصل الجزيرة من 10 سنين. وبيتفاجئ لما بيعرف إن الزعيمة قابلت أبوه وإنها برضه بتدور عليه، وبتقوله إنها لو شافته هتقتله. بعد كده بتؤمر البنات إنهم ياخدوهم للشجرة المقدسة عشان يستجوبوهم. وكان هيون بيترجاهم وبيقول لهم إنه ما عملش أي حاجة وما شافش مويان وهي من غير هدومها، لكن كلامه كان من غير فايدة. بعد كده بيستعدوا البنات عشان ينفذوا فيهم العقاب، وبيربطوهم وبيحطوا كل واحد في برميل كبير وبيقطعوا معاهم خضار وبيرشوهم بالتوابل. ولما بيفهم هيون الغرض من كل ده بيموت من الخوف، لكن مويان بتظهر فجأة وبتهاجم وونج عشان شافها وتجسس عليها، وبتقوله إنها لازم تقتله عشان تزول عنها لعنة إن الناس بيشوفوها مش جميلة. على الرغم من كده بدل ما تقتله بتقرر إنها تقطع الحبل عشان يهربوا، وبتقوله مويان إنها بتكرهه لكن في نفس الوقت مش عايزاه يموت بسببها. ولسوء حظهم بيمشوا الاتنين في طريق الغابة وبيقعوا في الفخاخ اللي كانت موجودة في كل مكان. ومع بداية يوم جديد بيقعوا في الأسر مرة تانية وبيتم ربطهم قدام الشجرة المقدسة. وكان في مجموعة من البنات بيحضروا مكونات الطبخة من جديد وبيولعوا النار في الأولاد، وده بعد ما تبلوهم كويس عشان ياكلوهم. لكن كل ده بيقف بعد غرق واحدة من البنات في المحيط، وبيجروا كل البنات لشط الجزيرة وبينتهز الأولاد الفرصة عشان يهربوا، ومن غير ما يقصدوا بيتسبب هروبهم في إن الشجرة المقدسة تتحرق. في نفس الوقت كان نساء القبيلة بيبكوا من الألم على البنت اللي كانت بتصارع الأمواج. وبنشوف إن وونج بيقرر يرجع في قراره بخصوص الهرب، وده عشان ينقذ البنت المسكينة اللي بتغرق وما كانش في حد من قبيلتها قادر يساعدها. ومن غير تفكير بيجري ناحية المحيط وبيعوم عشان ينقذ البنت، وبيقدر إنه يرجع بيها لشط الجزيرة. وبيروح هيون عشان يعمل لها إسعافات أولية وترجع لوعيها، ولحسن حظه إنها بتتنفس من جديد. وطبعا كل بنات الجزيرة بيفرحوا وبياخدوا الولدين للزعيمة بتاعتهم. وكانت البنت اللي هتغرق واسمها تشون بتطلب من الزعيمة إنها تسامح الولدين، وده لأنهم أنقذوا حياتها من الموت. في نفس الوقت بنعرف إن سهم كيوبيد رشق في قلبها واتعلقت بهيون اللي أنقذها من الموت، وبتفكر الزعيمة في إنها تسامحهم فعلا. لكن بعد ما عرفت إن الشجرة المقدسة اتحرقت بسببهم بترجع في قرارها وبتؤمر بإعدامهم فورا. وهنا مويان وتشون بيعرضوا على الزعيمة إنها تدي الأولاد فرصة أخيرة، وبتوافق الزعيمة وبتقرر إنها تمنحهم فرصة لمدة 3 شهور عشان يرجعوا الشجرة زي ما كانت، ولو فشلوا في ده هيكون مصيرهم القتل من غير رحمة. تاني يوم بيحاولوا هما الاتنين إنهم يرجعوا الشجرة مرة تانية للحياة، على الرغم من إنها اتحولت لشوية فحم، وبيسقوها شوية مية وبيعلقوا لها محاليل. ومع مرور الوقت بيقربوا شوية شوية من بنات القبيلة وبيساعدوهم في أعمالهم اليومية بواسطة الأدوات الحديثة اللي معاهم، وبيقدروا كمان إنهم يصطادوا سمك ويعلموهم الزراعة. بعد كده مويان بتتكلم مع وونج وبتحكي له عن تاريخهم، وبتقول إنهم كانوا بيعيشوا على الأرض بين البشر حياة طبيعية، وكانت مهمة القبيلة إنهم يحرسوا بذرة اسمها يوان اللي كانت بتحتوي على كل أسرار الحياة وبتحافظ على التوازن في الطبيعة. لكن مع تطور البشر وزيادة أعدادهم بتزيد رغبتهم في القتل، وبيكتشفوا في النهاية سر البذرة اللي بتحميها القبيلة، وبيقوموا بعملية إبادة جماعية لكل أفراد القبيلة. وعشان تحمي البذرة بتقرر الزعيمة إنها تديها لأصغر بنت في القبيلة، وبتطلب منها إنها تهرب لأبعد مكان. وفعلا بتهرب البنت وبتشوف بعينيها موت كل أفراد القبيلة، وفي طريق الهروب بتفقد وعيها. وبعد فترة بتصحى عشان تلاقي نفسها على جزيرة مهجورة، وبتكتشف إن البذرة اللي معاها انتشرت في كل مكان وحولت الجزيرة المهجورة لمكان مليان بالحياة. ومع مرور الوقت بتكبر البنت وبتكون قبيلة جديدة على أرض الجزيرة، وبيكملوا في مهمتهم الأساسية وهي حراسة البذرة. وفي النهاية بنعرف من مويان إن البنت اللي هربت تبقى الزعيمة بتاعتهم وإنها من نسل قبيلة الصحراء. تاني يوم الصبح مويان بتاخد وونج لآخر مكان أبوه ظهر فيه، وهناك بيلاقي مذكراته القديمة اللي كتب فيها عن الفترة اللي قضاها مع القبيلة وإزاي كانوا بيتعاملوا معاه ببساطة ولطف، لدرجة إنه تراجع في الكشف عن سرهم واختار إن حياتهم تفضل زي ما هي من غير ما يخربها أو يسمح لحد إنه يعمل كده. وبيكتب كمان في نهاية مذكراته إنه قلقان على ابنه، لكن بيقول كمان إنه عنده أمل
إن ابنه يفهم القرارات اللي خدها في حياته. بعد كده بنشوف وونج بيقرر إنه يدمر جهاز الجي بي إس، لكن لما بيعمل كده بيسمع صوت الجهاز عشان يعرف إنه شغال، وبيبعت كمان إحداثيات الجزيرة للسيد سونج. وبيروح وونج وصاحبه عشان يحذروا الزعيمة ويطلبوا منها الهروب من الجزيرة، وبيقولوا لها إن في شخص شرير في طريقه للجزيرة عشان ياخد البذرة ويوصل لسر الخلود. وبيفكروا سوا في خطة عشان يتغلبوا على سونج وأعوانه، اللي بعد فترة بيوصل وبيؤمر 4 من رجالته بإنهم يفحصوا الجزيرة. ولما بيوصلوا لمكان القبيلة بيتفاجئوا بمجموعة من البنات الجميلة في انتظارهم، وبيقوموا بدورهم على أكمل وجه وبينجحوا في إنهم يقضوا عليهم. وبعدها السيد سونج بيقلق وبيقرر إنه يغامر عشان يدخل الجزيرة بنفسه. وفي الطريق بيقابل وونج وهيون اللي بيحاولوا يقنعوه إن مش دي الجزيرة اللي بيدور عليها، لكن سونج بيحس إنهم بيحاولوا يخدعوه، وبيأمر أعوانه بإنهم يمسكوا كل بنات القبيلة ويربطوهم. وبعدها بيهدد الزعيمة بقتلهم، وده عشان يعرف منها سر الخلود، لكن الزعيمة بترفض. ولما بيحاول إنه ينفذ تهديده بيخاف بعض البنات منه، وبيرشدوا سونج للمكان اللي بيخبوا فيه البذور. وفي الطريق بتهاجم تشون على واحد من أعوانه، وبيهرب باقي البنات وبيدوروا عليهم. بعد كده سونج بيثبت قنبلة على جسم وونج وبيهدد بقتله لو ما أخدش البذور. وبعدها بتظهر الزعيمة وكل بنات القبيلة وبيهاجموا سونج وأعوانه، وبيقدروا إنهم يتغلبوا عليهم. في نفس الوقت بنكتشف إن القنبلة هتنفجر بعد 30 ثانية، وبيقرر وونج إنه يضحي بنفسه وبيجري عشان ينزل المية، وما كانش بيفكر في غير إنه يحمي الناس اللي بيحبهم. وبتنفجر القنبلة في المحيط، وبنشوف مويان وهي منهارة، وكان الكل حزين على موت وونج اللي ضحى بنفسه عشانهم. لكن قبل ما ينتهي الفيلم بنكتشف إن وونج كان لسه عايش، وإنه نجا من الموت بأعجوبة، أو إن سحر الجزيرة كان السبب في ده. وبكده ينتهي الفيلم. سلام. لو عجبكم الفيلم ما تنسوش إنكم تشتركوا في القناة.